صباح الخير عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا روسيت ديال لي ساردين. غنطيب دي بولات دو ساردين غادي نطيبهم في تيرموميكس. دونك لهاد لا روسيت غادي نحتاج السردين. انا درت غير نص كيلو ديال السردين. هنا عندي لاصوص طوماط والربيع والثومه وزيت البلديه والتوابل مليحه الابزار الكمون والتوابل ديال الحوت. هنا عندي شويه ديال الرز سلقته باش غادي نصاوب به لي بولات ديال كفته ديال السردين. هنا عندي حامضه مسيره، هادشي كاين اللي كيبغي يديرها، كاين اللي درتها باش تبان لي شويه. هنا عندي شويه ديال الفلفله حاره غنديرها من بعد. وعندي في الفاغوما دابا نوري لكم خضيره اللي غتمشي مع هاد السردين. دونك غادي نبداو على بركه الله. غادي ندير هاد مطيشه والتوابل غنديرهم هنا يطيبوا، من بعد غادي نزولهم. دونك انا غادي ندير لهم فوالا، غادي نسد لو بول فوالا، ندير غير هذا باسكو غادي نبدلو. دونك غادي نجي لهنا غنعطيها نعطيها واحد 1 مينوت بلوس كاع 2 مينوت باش طيب ليا لاصوص طوماط باقا غطيب. غندير هنا فاغوما دونك لا جو في سوبريمي. غندير لا كويير وغادي نحيد لي كوطو فوالا. دونك غنخلي هاد لا طوماط غادي طيب وغادي نرجع لكم دون 2 مينوت. غادي نرجع لكم باش غادي نصاوبو باش غادي نطحن السردين في تيرموميكس. وغادي هنا غادي نوريكم الخضيره اللي درتها في الفاغوما. فوالا ها الخضيره اللي غادي نوجد اللي غادي نطيبها في الفاغوما. بطاطا قطعتها اون رونديل وفلفله خضراء فلفله حمراء، تقدروا تزيدوا تخيزوا الا بغيتو. دونك انا جو مكونطون دو سا اي فوالا. حيت راه الفريت اللي حطيتها في مارشال انا جوست بوغ لا دام اللي بغاتني نعاودها فوالا. Enfin, elle m'a pas demandé, elle a pas vu quelques étapes, je vais lui montrer. Donc, je vais la mettre de côté. وغادي نخلو لا طوماط طيب، وانا معكم باش غادي نطحنوا لي ساردين. غادي نكوروهم مع الرز. دونك لا صوص طوماط هي طابت. لا صوص طوماط عطيتها وقتها هي طابت. دابا غادي نعملها هنا في البول وغنخليها من بعد غادي نزيدها في لاصوص فوالا. دونك غادي نحيدو هاد صوص طوماط كامله. فوالا. دونك دابا غادي نطحن لي ساردين. دونك لي ساردين هما مغسولين شفتوهم. غادي ندير هنا في البول باش يطحنوا. انا غادي نعطيهم 3 سكوند. غنزيد معاهم شويه ديال التوابل لي زيبيس دو بواسون. هي عندي قبيله درت لي زيبيس في لاصوص، هي دابا غندير لي زيبيس في الحوت فوالا. معلقه فيهم ملحه فيهم كلشي موجودين كيتصاوبوا في الدار او كتشوفوا جاهزين موجودين. دونك دابا غادي نطحنوا واحد لو بواسون. الوغ لو بواسون غادي نعطيه واحد 3 سكوند 3 سكوند فوالا. ندير فيتاس 6 ولا دغيا كيتطحن. غادي نشوف فوالا سي رابيدوس فوالا. السردين ها هو تطحن فوالا. فيه الإقامة ديالو فوالا. دونك هاد لي ساردين غادي نزيد له الرز
نزيدو شويه ديال الرز ها في لو بول، ها في القامه شويه ديال الرز باش نكلي ندير دي بتيت بولات شويه. فوالا الوغ غادي نخلطهم بعضياتهم. ندير واحد 1 سكوند 3 سكوند سانس انفيرس باش مي فوالا. وغندير واحد الفيتاس هكا صافي غير باش يتجمع صافي. صافي هو تجمع الروز، هو تجمع لي مع الحوت. فوالا دونك دابا راه فيه الإقامة، ما نحتاجش ندير الإقامة حيت كلشي غادي يطيب او ميم طون مع لاصوص طوماط فيها ديجا الإقامة ديالها. دونك دابا غادي نكورهم وغنديرهم في هاد الشبيكه في الثرموميكس. ايضا غيطيبوا هنا في هاد الشبيكه. كيتكور في القامه ديالو. الربيع ما درتوش حيت لاصوص طوماط فيها ديجا الربيع. كاين اللي كيديرو كاين اللي ما كيديروش. انا جو في با الميتر. فوالا دونك التوابل كامله راه درتهم. راه كاينين في هذاك لي زيبيس بوغ لو بولي فيه كاع التوابل. كتروش بزاف تقدروا ديروهم كبار. دونك كلشي غيطيب على البخار. لاصوص طوماط راهي طايبه. دابا غنطيبوا لي ليغوم. غادي نفرغ لو بول، غندير فيه ندير فيه واحد 100 ولا 200 غرام دو ديال الماء ونخليه يفور. ومن بعد عاد غادي نديرو لو ميلونج ملي غنقدم لو بلا. غادي تشوفوا كيفاش كنعملوه. زعما طريقه سهله وكتجي صحيه وزوينه. دونك اللي ما عندهاش ثرموميكس تفكر فيه، تفكر تشريه. الله يسهل الامور كل واحد. مع لو ثرموميكس راه سيرفيس فيه بزاف ديال beaucoup de recettes, surtout le TM6 fait chez 46 000 recettes. Elles sont toutes programmées. Il suffit juste de choisir la recette libretti. Donc elle est programmée. ما تزيدو حتى حاجه. داكشي اللي مكتوب في الثرموميكس غتزيدوه. فوالا نص كيلو راه عطات تبارك الله. كندير دو غروس بول غنبقى كيجيو زوين ما كيتحلوش. باقي غير شويه. دونك هنا عندكم دو بوسيبيليتي، سوا طيبوا الخضره اون فابور، سوا غديروها في لو بول طيب مع بطيشه. دونك vous choisissez la plus simple. غير مع لي شوز سامبل. فوالا دونك انا غادي نشيل غير لو بول غادي ندير ونخلي الخضيره حتى غادي تطيب. لاصوص طوماط هي طايبه. au moment de servir غادي نوريكم كيفاش غنطيبو.
عندنا لي ليغوم. هما درت شويه ديال البطاطا والفلفله بحال اللي قلت لكم في الاول. غادي نسد البول، الماء هو كيطيب، نحطها في الخضيره. الكفته ها هي، نقرب لكم الفيديو. الكفته هي كتفور. غادي نغطي هادشي كامل. دونك غادي نعطيه فلفله، نسيتها فلفله نديرها مع لي ليغوم. ندير جوج فلفله، ندير طريف ديال الحامض حتى نسير اللي كيبغي. دونك غادي نعطي واحد 30 مينوت. نديرو فاغوما، نحيد لي فاصون سي با غاف سكي ريان. غندير السونس انفيرس بي لا كويير. دونك فوالا الكفته ديالنا هي كطيب واحد نص ساعه، ونتلاقاو باش نحطوها في لو بلا ديال التقديم. كنتمنى تكون لا دونك دابا لو بلا ديالنا هو طاب. نسول هادشي كتا ديال السردين هي طابت. دابا غادي نديرو البلا ديال التقديم. هادشي طاب تبارك الله. الخضيره والفليفله ها هي طابت. دونك دابا غادي ننزل كلشي في الطاجين. دونك دابا غناخد لاصوص هنا. دونك هنا غادي ندير لي ليغوم هما الاولانيين. شويه الكاميرا. هاهي البطاطا اللي طيبنا اللي فورنا طابت. فوالا غندير شويه ديال لاصوص طوماط اللي طيبنا بوحدها. باش الخضيره حتى هي فيها السمعه ديال لاصوص طوماط والتوابل. فوالا كفيتها هي طابت. نزيد عليها لاصوص طوماط اللي بقات. دونك كلشي طاب سان، طاب غير مفور. تقدروا تزيدوا شويه ديال زيت بلديه. فوالا كنتمنى تعجبكم هاد لا روسيت. ديروا ليا جيم، سي غراتوي. فوالا دونك لاصوص راهي كاينه. دونك هادي ولا كومباني بدي سالاد صافي. الا بغيت نزيد شويه ديال الزيت بلديه ما فيها باس، نزيد شويه ديال الزيت بلديه من الفوق. واخا لو بواسون راه il est très gras mais ça n'empêche. فوالا لا فلفله حاره هي نسيت ما درتهاش. وكنتمنى تعجبكم هاد لا روسيت و جربوها سهله. غير نص كيلو ديال السردين راه عمل لي بزاف ديال البلا عامر. يلا خليكم على خير، و على بروشين روسيت ان شاء الله باذن الله.